سبح لله جل جلاله وهو العزيز الحكيم له قادر على ما يشاء إلا شاء الله. اللهم صل على حضرة النبي. ما شاء الله. وهو بكل شيء عليم. جل جلاله. هو على حضرة النبي. اذكر الله. وهو بكل شيء عليم. الله يا صاحب القرار الجميل، الله يفتح عليك يا دكتور. ما شاء الله. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. سبحانه وتعالى جل شأن الله. يعلم ما يلج في الأرض يعلم ما يلج في الأرض يعلم ما يلج في
عبد الفتاح. نور الدنيا يا عم الحاج. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها الله أكبر، الله أكبر. ما شاء الله يا دكتور. الله له ملك السماوات والأرض له ملك السماوات والأرض. يا دكتور سيدنا. له ما شاء الله.
شأن الله. وهو عليم بذات سبحانه وتعالى علم الغيوب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله. والضحى والليل إذا سجى. عليه الصلاة والسلام. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك وسلم وبارك عليه. ألم يجدك يتيما فآوى. اللهم صل عليه. ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. أنك ووضعنا